نتحدث إقليميا، يعني كيف تقرأ الحراك السعودي التركي مقابل النفوذ والتواجد الإيراني على الساحة العراقية؟ هل يمكن أن تقوم تركيا بدور الوصي اليوم على السنة في ظل ضعف التواجد السعودي؟ والبعض يتساءل أنه لماذا هذا التراجع بالنفوذ السعودي في العراق مقابل النفوذ الإيراني؟ النظام السعودي بالأساس لا يتدخل في شؤون الشعوب، تتدخل تتعامل مع الحكومات، ولذلك ترى أن أهل السنة يضطهدون في لبنان. السعودية لا تسلحهم مثل ما إيران تسلح حزب الله. السعودية تتعامل مع الجيش، تتعامل مع المؤسسات الدولية. السعودية كنظام تتعامل مع الأنظمة، لكن بالنسبة للسعودية لا تتبنى مذهبنا الديني ولا توجهنا الحركي السياسي خوفا على كراسيهم. أما عودة هؤلاء إلى صف واحد مقابل صف إيران، أنا قلت في 2003 عندما كان بول بريمر يحكم العراق في مقابلة مع LBC اللبنانية، قلت أن القومية فشلت الآن فشلا ذريعا في بناء دولة مؤسسات وبناء كرامة الإنسان في بلداننا من أندونيسيا إلى المغرب. والآن بعد هذا الفشل والانحسار الفكري والحضاري والسياسي والتنظيمي والفكري والشعبي، الإسلاميون هم البدائل. ولذلك كي ينشغل الإسلاميون بعضهم ببعض سيبرزون قضية الطائفية بين الشيعة والسنة، سيتقاتل الشيعة والسنة مسافة من الزمن ربما تطول إلى 50 سنة. فما تشير إليه أنا أشعر أنها هي من هذا الصنف. سمحوا لإيران بأن تتدخل، تأتي إلى لبنان إلى سوريا مع الحوثيين في اليمن، وتدخل في شؤون الدول الأخرى، تتشيع المجامع في أفريقيا أو في مناطق أخرى. في مقابل ذلك الدولة التركية دولة ناهضة، اقتصادها بارز قوي، ومن يحكمها لهم شعبية واسعة كبيرة، فممكن أن يعودوا إلى عام 2023، أي في ذكرى إلغاء الخلافة الإسلامية ولو كان مجرد اسم في 3/3، ممكن يكون أردوغان أو غيره يعيد الدستور من جديد ويعيد السلطنة من جديد بوجه آخر، فيكون هذا الصف العثماني الجديد مقابل الصف الصفوي الجديد، يصطدم الصفان من جديد، والساحة تكون هذه مساكين الناس أهل العراق وأكرادنا كذلك. لأن لا تنسى أن الإيرانيين ساندوا كل الجماعات التي تحاول أن تزيح حزب الديمقراطي الكردستاني، لأن الحزب الديمقراطي الكردستاني هو الخط الفاصل بين كرمانشاه وسنندج وسليمانية إلى أربيل، ثم إلى قامشلو والحسكة إلى الجماعات الكردية الماركسية في تركيا أو في سوريا. فإيران وقاسم سليماني بالذات يريدون رسم هذا الخط الذي يأتي من سنندج إلى سليمانية إلى أربيل الذي استعصت عليهم. هم يريدون أن يزيحوا أربيل والحزب الديمقراطي الكردستاني عن طريقهم لكي تتوحد الجماعات اليسارية الكردية في السليمانية والحشد الشعبي، وكذلك الجماعات اليسارية اللادينية السورية وجماعة باكلكا في تركيا. هذه المجامع كلها تحاول أن تزيح الحزب الديمقراطي في طريقها في أربيل حتى تكون الخط هذا ويرسم الهلال الشيعي على المنطقة. ولكن تركيا أيضا تعرف هذه الخطة وتتدخل، كلهم يتدخلون باسم محاربة داعش أو محاربة تنظيم الدولة ومحاربة الإرهاب، ولكن للكل أجندتها الخاصة.